هذا ميساج للمرتدين، سادة لليهود والمسيحيين منا بربي، لكن كل واحد فينا عنده دين، لازم نتحاوروا باش نوصلوا لليقين. تسأل يهودي يقولك ديني هو الصحيحة، تسأل مسيحي يقولك ديني هو الصحيحة. هذاك علاش خويا لازمنا توضيح باش نثبت لك اللي ديني هو الصحيحة. مع كامل احترامي لجميع الأديان، الإسلام هو دين الحق وعندي البرهان. أول دليل العجاز في القرآن، كل ما العلم يزيد يتطور كل ما الحقيقة تزيد تبان. الكتاب اللي تنزل عنده 1400 سنة، قبل ما تشكك فيه بر اسأل العلماء. اسأل كيف مر على خلق الإنسان، قله شنو اللي خلاك تستعرف بكتاب القرآن. اقرا الكتب وبربش في الاكتشافات، اسأل عن الغلاف الجوي وعلى 7 سماوات، على الانفجار الكبير اسأل عن البدايات، واقرا الآية 47 من سورة الذاريات. كله موجود في القرآن يا عباد، كيفاش باش يعرف محمد اللي الجبال كالأوتاد؟ كيفاش تقولوا نبينا كتب الآيات وهو عاش في عصر الجاهلية والظلمات؟ كون موضوعي خويا وخمم مرة بالعقل، نبينا كان أمي ما كانش فما علم قبل، وزيد عمره ما خرج من الجزيرة العربية، كيفاش باش يفهم بالضغط الجوي والجاذبية؟ قبل 14 قرن وصف الكون بالتفصيل، خاطر القرآن بلغوله سيدنا جبريل بشهادة قريش رسولنا كان أمين، كان قدوة لغيره قبل الوحي والدعوة للدين. نحب نوجه كلامي للمسيحي بالخصوص باش نثبت لك اللي كتابك خويا محرف ومنقوص. التناقض في الانجيل كان واضح من البداية، 24,000 نسخة وكل نسخة تحكي في حكاية. لازمك تعرف خويا القاعدة شنية تقول من فوق، خلطة واحدة في كتاب دين تردو مش موثوق، فما بالك برشا غلط موجودة في كتابكم، قالوها 32 من أكبر علمائكم. خاطر كان جا كتابكم على حق وصحيح، رانا لقينا انجيل واحد من غير حتى تنقيح. خويا كل مرة صريح، مادامك تمن بعيسى مال علاش مقسمين كل واحد تابع كنيسة؟ ياسر تناقضات تشوف بعينيك، كتاب جيمس مش كيما الكتاب اللي عند الكاثوليك. ما تحاولش تبرر وتلصقها في الترجمات، خاطر اللغة عمرها ما تبدل في عدد الآيات. وباش تتأكد اللي الانجيل تعرض للتدليس، علاش في الصفحة الأولى تلقاه وفقا للقديس متى لوقا مرقس، ولا وفقا لليوحنا لمن كان بالانجيل اللي وفقا لعيسى تهنى؟ خويا استنى شوف التناقض اللي في الكتاب، مرة المسيح الابن ومرة تقولوا عنده انساب، بعد ما سميتو 66 اسم الاجداد. يا اخي مش قلتوا ولد ربي فسروا لي عبال؟ حلوا مع بعضنا الانجيل قبل النقاش، نقروا سفر يوحنا من جزء 3 ل16. استغفر الله مكتوبة باللي ربي ولد المسيح، وبعد جاي تقول كتاب الانجيل هو صحيح. ما تحكيش بالمعتقد اعطيني سند، مادام تشكك في اللي ربي لم يلد ولم يولد وزدتوا شركتوا بيه. ما امنتوش بالتوحيد، امنتوا بربي والروح القدس وابنه الوحيد. يعني المسيح هو اله بالنسبة ليكم، رغم اللي هو تعلق على الصليب قدام عينيكم. هذاك علاش نحبك تفيق من النوم، مادام اليهود طلعوا اقوى من الهكم المزعوم. استغفر الله خاطر سيدنا عيسى كان رسول مش اله خويا كيما انت تقول. اقرا يوحنا الجزء 28، قال لكم معجزاتي كل بفضل رب العالمين. وزيد برشا كلام ما يتقالش في كتاب دين، كيما اللي في إيزيقيال الجزء 23. نتحداك تقراها قدام والديك، استغفر الله تقول واحد يوسف في فيلم ايروتيك. كلام نتحدى بيه اي نصراوي في العالم، عيني عينك ولا تخياني دعوة الجنس المحارم. وعلاش في برشا نسخ عملوا لها تنقيح؟ اسألوا شرشي وحدك تلقى باللي كلامي كله صحيح. حكيت مع النصارى توا مع اليهود باش نثبت لك للتحريف في كتاب التوراة موجود. نرجع بيك 14 قرن قبل الميلاد، وين بلغ سيدنا موسى رسالة من خالق للعباد. سيدنا كان يتكلم بالهيروغليفية، هذا قبل ب100 سنة من اللي باش تطلع اللغة العبرية. سؤال يطرح نفسه بقى من غير إجابة، وين كتاب نبينا موسى اللي باللغة الأصلية؟ نتحداك ارجع لارشيف وتاريخ اليهود، اسأل على التوراة الأصلي خويا تو تلقاه مفقود. الكتاب اللي في ديك فيها حكايات منفوقة، خاطرو لم ترجمات من مصادر مش موثوقة، خاطرو جمع برشا روايات وقت اللي تكتب تلقى فيه برشا كلام لسيدنا موسى تنسب. حل عينيك على الحقيقة قبل ما تقول لي راك تخرف، مادام ما فماش الأصل ديزولي كتابك محرف.
تحريف في المضمون ياسر اختير. من اللي كان محرم حللته الحمل 50، من اللي كانت تلاقى حرام تحرف هو الأحلام. سيبغي فما صفار صحاح اما صدقني قليل. نعرف اللي من داخل تخاف للحقيقة تبان. صيغتو كي تسمع اعترافات عالمكم زلمانة، لازم تسمع لديانة. حكيت بالدليل كتابكم ياسر متناقض أكثر حتى من الإنجيل. حلوا التوراة نقروا سفر التكوين، كانت حب تبع معايا نوريك التناقض فينا. بداو بتاريخ خلق الشمس بالنار، مكتوبة مرة نهار الأول ومرة رابع نهار. ويقولك في اليوم الخامس تخلقوا الحيوانات، وسيدنا آدم تخلق في سادس الأيامات. والتناقض يظهر في نفس الآية، قلك آدم تخلق قبل الحيوانات والنبات. خويا كون موضوعي خلي الحق يبان، فما كتابة صح من كتابك اسمه كتاب القرآن. آخر كتاب تنزل وما فيهوش أغلاط، يمن كان برب واحد ومن غير تناقضات. جرب اقراته وتعرف قيمته كمان. 365 مرة تذكرت كلمة ليال. لا تقولي صدف لا تقولي مفارقات، خاطر السبع سماوات تذكروا 7 مرات. 167 مرة تذكرت كلمة الحسنات، 167 مرة تذكرت كلمة السيئات. 50 ذكر للناس 50 ذكر للأنبياء، 24 للرجال 24 للنساء. بل 14 قرن عاش في المدينة المنورة. قولي كيفاش باش يعرف نبينا للأرض مدورة، كيفاش باش يعرف الخلاف الجوي في السماء. أقرأ الآية 32 من سورة الأنبياء. حب نوجه كلامي للي ارتدوا من الإسلام. شاف في بالك وقت اللي تصلي تتنحى لي بروبلام؟ نو، الدنيا امتحان وربي ابتلاك، لازم تسعى لليقين بكل ما أتاك. نورمالمون تحمد ربي كونك تشرب وتاكل، ما تبرر ليش خاطر كلنا عنا مشاكل. منتي خرجت من الملة خويا وبعد دينك مالكي نعمة الإسلام كانت قدام عينك. نحبك تقف نهار وحدك قدام المراية، تذكر الأدلة اللي عطيتهم لك بالآية. اسأل روحك علاش الإسلام بالذات مكروه، علاش اللي يغني عالدين عمرهم ما يعدوه. لازم تتذكر قبل ما تشكك فيها اللي الإسلام هو أكثر دين تعرض للتشويه. بل ما تحكم عليه أقرأ آية من آياته، ما تخليش تفكيرك مربوط بالناس اللي سباتوا. نعرف اللي دينكم يستحق التقدير، فيه دعوة للأحسان للتسامح والخير. لا إكراه في الدين، لاني متعصب لا متطرف. نخاف عليك تربط حياتك بكتاب محرف. دينا وصانا باش نكونوا شرفاء، ما تكون مسلم كان ما تمن ببقية الأنبياء، ما تكون مسلم كان ما تحترم بقية الأديان. ذاك علاش حكيت معاكم بالحجة والبرهان، خاطر كان باش نحكوا على القرآن في حد ذاته نهار كامل ما يكفيش باش نحكي على معجزاته. عطيتك شوية أدلة إن شاء الله يكونوا كافين. تيتر هذا ميساج ليك وزاد للمسلمين، خاطر ما نكذبش عليك وصلت فترة شكيت. قلت شنو الضامن اللي أنا في الدين صحيحة مشيت ما كيش رشيت. الحمد لله تيقنت الإسلام هو دين الحق اللي به آمنت. اوكي جيتو انا منفوش انا سيتي